مساء الخير حبايبي، يا رب تكونوا بخير وانتوا بتشوفوا الفيديو. من ورك فرخة واحد وربع كوباية بقسماط هنعمل وجبة تكفي عيلة. الوجبة تكفي من 4 ل5 أو 6 أفراد هياكلوا وينبسطوا إن شاء الله، وكمان تشيلي منها في الفريزر. اقتصادية موفرة وطعمها حلو وريحتها في منتهى الجمال. أول حاجة ربع كوباية البقسماط أفضيها في بولة وأفضي عليها ربع كوباية مية وأقلبهم حلو وأركنهم على جنب على ما أشوف هعمل إيه في ورك الفرخة. خلاص هيتقلبوا، هو هيشرب المية. هبدأ بقى ممكن بدل بقسماط رغيفين عيش فينو أو رغيفين عيش شامي. هجيب بقى هنا الجلد بتاع الورك ده وهشيله، هتخلص منه نهائي. الورك الفرخة طبعا مش هجيب ورك مثلا 50 جرام ولا 100 جرام ولا حاجة كده، لا ده ورك معتبر يعني كده حوالي 400 جرام. خلاص هبدأ أخلي كده العظم من ده بعظمه، يعني احنا لسه هنشيل العظم هيقل طبعا. هبدأ أخلي العظم كده من عند السلسلة، وتستخدمي في الموضوع ده سكينة مشرشرة بتسهل عليكي كتير. خلاص هبدأ أتاكي كده وفصلت العظمة، ونفس الحكاية هعملها في العظم الباقي. هطلع كل الزيادات والعظم قدامكم طالع فاتح فاضي. العظم ممكن تحتفظي بيه تعمليه بقى شوربة تكوني ليهم، تعملي بيه مرقة فراخ براحتك بقى. خلاص بدأت أقطع بس القطع دي، والورك هنا بيبقى أفضل لأن بيبقى فيه نسبة دسامة بتطري الكفتة بتاعتي أو البرجر أو الناجتس بتاعي. نزلت ببطاطساية هنا وزنها 100 جرام كده أو 150 جرام، متوسطة مش صغيرة. وبدأت أقطع عليها كمان قرن فلفل حراق، وممكن يكون أخضر أو أصفر أو أحمر. وبدأت كمان بصلاية متوسطة، وجبت الكبة بقى بتاعتي. نزلت بكل الحاجات ديت بالفراخ بكله. لو الكبة عندك مش هتسعف اعملي البطاطس نية، هتعملي كل حاجة لوحدها. ونزلت كمان عليها بالبقسماط. نزلت بمعلقتين البقسماط اللي أنا كنت نقعها معلقتين نشا. وحطيت كمان معلقة ملح معلقة فلفل حدقي بقى، معلقة بابريكا. كمان ممكن تحطي كاتشب في الوضع دوت. وكمان والمهم اساسي معلقه بيكنج باودر او نص معلقه كربوناتو. وحطيت معلقتين زيت، الزيت عشان يطريها لان دي ما فيهاش دهون زي الكفته. حطيتها في البوله كده، وبعد ما فرمتها حلو حطيتها في البوله ناعمه قوي. نزلت عليها بقى بمعلقتين دقيق عشان اخليها تتماسك شويه، ويمتص كمان الميه اللي من البصل والميه اللي من البقسماط. معلقتين اتنين بس، طبعا شوفوا الكمية ضعفناها قد ايه. من ورك الفرخة الواحد عملنا قد ايه. خلاص هبدأ بقى ادهن ايدي زيت واشوفها كده، لقيتها ما بتلزقش وتمام يبقى كده خلاص. لقيتها بتلزق قوي ازود معلقة دي. جبت بقى هنا شوية زيت وطبق تاني فيه معلقتين 3 بقسماط كده. بدأت اخد اعملها زي قرص الطعمية كده، بس ارق من قرص الطعمية عشان تبقى مستوية وحلوة. واحطها في البقسماط واحطها في الطبق. هخلص الكمية دي كلها كده، وبعد ما هخلصها ممكن تديها طبعا شكل الناجتس الطويل. ممكن تضاعفي الحاجات اللي انا حطاها يعني على الورك ده، تزودي البصل وتزودي البقسماط وتزودي الدقيق والنشا، وممكن كمان تحط لك كيس فيجيتار. عملت نص الكمية وهعمل نص الكمية تاني، هزود عليها بس معلقة باربيكيو تديني ريحة المشاوي وطعم المشاوي. بدأت اخدها اعملها قراص برضو بنفس الشكل، وبعد كده هركنهم في التلاجة مش أقل من نص ساعة أو في الفريزر علشان تتماسك، ولما أحطها في الزيت ما ينزلش منها. أنا حقيقي يعني حطيتها في التلاجة وما غبتش عليها، بس انتي كل ما هتسيبيها كل ما هتبقى أحلى. بدأ ممكن تحتفظي بيها في الوضع ده في الفريزر في اطباق وبينها اكياس. جبت شوية زيت، وممكن كمان طبعا قبل ما نقلي في الزيت ندهنها او نرشها ونحطها في الاير فراير او نعملها على الجريل. اي طريقة، بس انا استخدمت هنا الطريقة اللي عند كل الناس. جبت شوية زيت مش كتير ولا حاجة، مش بغطسها ولا حاجة. وبدأت احطها الزيت يسخن اوطي الزيت شوية عشان تستوى كده من جوه وما تاخدش لون من بره وتبقى من جوه زي العجينه. انا مش عايزه حته العجينه دي. جبت الشبكه بقى عشان اطلع عليها عشان تطلع يعني حلو. ما عندك الشبكه، شبكه الفرن ممكن تحطيها تحتها صينيه، اي حاجه عندك. خلاص او مناديل بقى يعني على الاقل حاجه يعني. خلصتهم وحطيتهم وقدمت معاهم مايونيز وحطيت معاهم كاتشب، حطيت عليهم باربيكيو. الحاجات اللي انت بتحبيها، تعملي رز بسماتي، تعملي مكرونه، تعمليها سندوتشات زي ما احنا عملنا، في منتهى الجمال. والكمية بترمي كتير جدا. وعلى فكرة طعمها حلو قوي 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 قوي. جربوها مش هتندموا. شيروا الفيديو ولايك وكومنت حلو منكم، واكون